إن كان يحبك حقا فلن يقبل أن يتسلى بك من أجل لا شيء. إن أحبك حقا فلن يبني حبك على سماعات الهاتف ليلا، لن يطالبك باللقاء خفاء بين أزقة الشوارع. إن أحبك حقا لم يكن ليرضى أن تغضب الله به، ما كان ليلامسك حراما. إن أحبك حقا ما كان ليطرق نوافذك خلسة رغم أن الأبواب وسع. استيقظي يا عزيزتي من أحلام ليلى ومجنونها، فهو لو أحبك حقا لدعا الله بصلاته أن تكون حلالا.